السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. اليوم حشارككم وصفة كتير حلوة وكتير سهلة من أحلى الوصفات. عجينة من البطاطا المسلوقة من دون خميرة ومن دون فرن. حنحصل على قوام رائع مثل ما شايفين، كمية كبيرة. بنحصل على 17 فطيرة من هالفطاير محشيين بالجبنة بتكلفة قليلة، مكونات بسيطة، والأحلى من هيك إنه جهد قليل، ما بتاخد منا تعب ووقت كتير. عندي هون 3 حبات بطاطا متوسطين الحجم، منقشرن نغمرن بالمي وبدنا نسلقن حتى يستووا بشكل كامل. ما منقطع البطاطا لقطع، منسلقن هن وكاملين حتى ما يفوتوا كتير مي. وهيك بس يستووا بشكل كامل لازم يكونوا فارطين على الاخر عنا واستووا منيح. منبلش نهرسهم حتى ينهرسوا بشكل كامل عنا. قطع البطاطا أخدوا معي تقريبا 25 دقيقة ل 30 دقيقة بعد الغليان حتى يستووا بشكل كامل. نهرس البطاطا هي وسخنة، منملحها حسب الرغبة، الملح هون حسب التذوق قديش بتحبوا تضيفوا. بدنا نضيف عليهم ملعقتين سكر. أنا بالوصفة حاستعمل كوب من الدقيق، حبلش بالملاعق، ضيفوا بالملاعق شوي شوي واخلطوه، ما تضيفوا دغري كوب لأنه يمكن يلزملكن أقل حسب نوع البطاطا عندكن. منخلطهم مع بعضهم وما نشتغل بالبطاطا هي وكتير سخنة، مننطر عليها لتدفى شوي. كل ما دفيت وقربت لحرارة الغرفة بتصير أسهل بالشغل وما بتلزق بين إيدينا. ما بدنا نضيف مي على الوصفة، ممكن إذا كانت كتير عم تعذبكن وتلزق، هي شوي بتلزق بالبداية بس بعدين بتكمش. إذا كانت عم تعذبكن تمسحوا إيديكم بشوية زيت وبتعجنوا، هيك ما بتلزق على إيديكم. حضلني ضيف الطحين حتى أوصل للقوام المطلوب. كوب يعني 16 ملعقة من الطحين تقريبا، فأنتوا بتضيفوا شوي شوي لتوصلوا للقوام المطلوب. ممكن تحتاجوا الكوب كامل وممكن أقل كمان. أهم شي تروى شوي تتدفى البطاطا المسلوقة، بتصير أهين بالشغل عليكم، تجمد على بعضها، ما بتصير بتلزق وبتضايقكم. كتير سهل الشغل فيها، مجرد ما تدهنوا ايديكم شوية زيت بيصير كتير سهل الشغل. مثل ما شايفين هون مسحة ايدي بشوية زيت وخلصت العجينة عندي، نقلتها على وعاء أصغر. شايفين كيف قوامها حلو مطاطي، منا طالعة متشقفة أو مفرفطة، كتير قوامها حلو، كتير الشغل سهل فيها. الحلو فيها لا احتجنا نريحها ولا ننطر عليها ساعتين، ولا فيها خميرة، ما فيها أي شي معقد. مكوناتها كتير بسيطة. مثل ما قلت، أفضل طريقة إذا حسيتوها عم تعذبكن مسحوا إيديكم بشوية زيت، بينحل معكم كل شي، بتصيروا بتشتغلوا فيها بسهولة. منبلش نشيل كل قطعة مديتها بهيدا الشكل على ايدي مثل اي قراص بتعملوها وبتحشوها. وحطيت فيها جبنة. كتروا كمية الحشوة لأنه هي صعب تتفتح، ما كتير تكتروا زيادة بس إنه ما تقللوا تطلع الحشوة فيها منيحة. نتأكد إنه نسكر من كل الجهات، ما نخلي جهة مفتوحة حتى ما تسرب الحشوة عنا وتضلها مسكرة. تشكيلها كتير سهل حيكون طالما مرطبين ايديكم بشوية زيت. بتكوروها بالشكل المطلوب، بتخلوها تاخد شكل القرص، وهيدا الشكل النهائي عنا. كتير تحضيره سهل وأبدا ما بياخد وقت. وهيدي الكمية اللي طلعت معي 17 فطيرة، كتير كميتهم حلوة، بتعطينا كمية منيحة للعيلة، تحضيرهم ما بياخد أبدا وقت، ومكوناتهم بسيطة. على مقلاية منحمي شوية زيت وحضيف لها زبدة. الزبدة كتير بتعطي لون وطعم طيب، بنصحكم تضيفوها. كمية الزيوت انتو بتتحكموا فيها، المهم ما تكتروا اكتر من هيك، هيك ممتاز. اكتر من هيك ما تطلع مزيتة عنا، هيك ممتاز، وبتجددوا انتو اذا احتجتوا. ما تخلوا المقلية كتير حامية، المهم تكون حامية شوي. ما بدنا دغري يستووا عنا الفطاير وياخدوا لون من تحت وما يكونوا من جوا اخدين القوام المطلوب. خليها تكون وسط، دقيقتين على كل وش تقريبا، ما بتاخد ابدا وقت، دغري بتلاقوها تحمرت. فهيدي هي على كل جهة منحطها تقريبا دقيقتين أو حتى تاخد لون، يعني اللون هو المعيار عنا. النار بدها تكون وسط، ما كتير قوية ولا كتير هادية، حتى تاخد لون من الجهتين. نشيل الفطاير وبنرجع بنحط الفوج التاني بنفس الطريقة كمان. على كل جنب بدنا اياها تاخد لون، نقلبها للجنب التاني. وهيك حتى تخلص كل الكمية عنا. مثل ما شايفين ولا قطعة سربت جبنة لبرا، مسكرة منيح وقوامها بجنن، طرية ولونها ذهبي مثل ما شايفين، لونها رائع وريحتها بتجنن. بس تجربوها حتعرفوا شو قصدي على الريحة، ريحتها كتير حلوة، خاصة بس تحطوا شوية زبدة انتو عم تقلوها.
حافتح قدامكم فطيرة مثل ما شايفين طرية، منا قاسية بالايد ولا سميكة، طرية وقوامها كتير حلو، والجبنة جواتها مثل ما شايفين كميتها منا قليلة، جبنة كميتها منيحة وشكلها حلو كمان. الحلو بهيدي الوصفة إذا ضل عندكن شوي فيكن تتركون يبردوا، تحطوهم بكيس وبتفرزون. امتى ما لزملكن بتنزلوا القطعة على مقلاية حامية، بتحطوها هي مفرزة وبتنوسوا النار، بتتركوها تفك شوي شوي على نار هادية، بتلاقوها رجعت مثل القوام كأنها طازة وكأنكن هلأ عاملينها. كتير بنصحكن تجربوها، بتتفرز بسهولة، بتعطيكن نتيجة كتير طيبة. هيك بنكون خلصنا الفيديو، ان شاء الله يكون عجبكم، بنصحكم تجربوها وتعطوني رأيكم فيها. صحتين وهنا.